غير اللي ما كانش، غير اللي ما كانش، هاي غير اللي يبيعوه تحت ارض. عندك اسطنبولي شو كي يكشفها، عندك هاي مشكلة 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 مشكلة، راني نقول لك. المهم جماعة كثرونا ال max de partage، حاجة طراطو هذا الفيديو، صحاب تيك توك كثروا partage، صحاب فيسبوك partage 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 ال maximum. كنا غادي نديرو واحد البدعية شيلا ربي ما وفقناش، راه كاينه سلعه هذه هنايا تحتها هنايا، وكاين اللي راهي تحتها وكاين اللي راهي في برا. المهم حنا رانا عاد نوجدوها وهذه هي. المهم مادام ما طراطيش عندك المفقود، هذا ماشي المفقود، هذا المعلم تاعهم ما يبغيش. بصح اسطنبول يبين حنا كي نشرو سلعه نحطوها، حنا ما عندناش معلم تاعنا، حنا عندنا معلم رب العالمين. شوف عندك شوف طلعونا ال live، طلع لوحة فنية، لوحة فنية ما شاء الله. شكرا على الزبائن الكرام اللي جاو، شكرا جزيلة الشكر اللي جاو وداو هذيك السلعة تمشات ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. حنا كي يجيبوها كملوها، جابوها واحد اخرين مساكين باي عند اسطنبولي. اي voilà هذه هي. هيا يا جماعة طلعونا ال live، هيا بسم الله، ربي يعاونك، شكرا الله يسلمك الاخت. هيا يا جماعة طلع على ال live، طلع اللي شاف les strass. انا خاطيني غدوه ثاني كاين ال live باسعار اقل. صحاب الجملة مرحبا بكم. عندك شوش، عندك المفقود مسكينه، شوف مسكينه شوش هذه يقولوا لها ممنوع تحطوها في الفيديو. حنا شريناها وربي يوفق ونحطوها فيديو. هذه هي من الاخر. عندك شوش كاين اصحابنا وحبابنا قال هاد السلعة نحط لها السعر تاعها. هيا voilà هذه هي، هذه سلعه اللي ما تبانش. هيا يا جماعة بسم الله راه 200. هيا طلع. هيا اللهم بارك، كثرونا partage، كثرونا ال partage. عندك مادام بسم الله ما شاء الله 130,000، 130,000، 130,000 عندك ما شاء الله. وكاينه شوف هذا هرج اللي نباع 190 واللي نباع 200. اسطنبولي شحال غادي يديرها ماذا؟ راني نقول لك السومه الاسعار تتكلم، الله غالب. اعطيلي بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عندك 130,000، 130,000 ماذا؟ 130,000 عندك بسم الله ما شاء الله. عندك شوف عندك وهذه السلعة، وهذه السلعة شوف عندك مسكينه. هذه شحال هذه قولي لي شحال هذه، شحال هذه يخدموها 100,000. عيب وعار. عندك 130,000 عند اسطنبولي. واه غدوه الجمعة ان شاء الله. هاي ها ولدي جات. عندك شوف classe بزاف، شباب بزاف ما شاء الله، classe بزاف وشباب بزاف ما شاء الله. والله حسبتها حسبتها تاع la Chine. والله الا هذه البدعية اللي راكم تشوفوا فيها، هذه البدعية اللي راكم تشوفوا فيها منتوج بلادي بسم الله ما شاء الله، خدمة فنية تحفة ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. هذا غادي نديروه بثمن 100,000 وزيدي لها 45,000، 145,000، 145,000. حنا ما بعناها 170، ما بعناها 150، ما بعناها 180. وغدوه كاين ال live ان شاء الله غادي تسمعوا الاسعار تاع les strass. يا درا هاد البدعية راك بعيد تما. عندك شوش 145,000، 145,000. راك تشوفي ماضا ما شاء الله. عندك فيها les couleurs، فيها حسبتها تاع la Chine ياك، هذه تاع منتوج بلادنا بسم الله ما شاء الله، سلعه فنية ما شاء الله. عندك هذه مسكينه داروا لها 170 مساكين. هذه مسكينه اسطنبولي غادي يديرها ب 150,000، 150,000. هذا البدعية اللي راهي تمشى، واه. غادي نديرو لها مسكينه من 160، من 165، من 170. ها عندك كي مدام. شوف هذا الكتاني راه tendance، بسم الله ما شاء الله، 150 الف. عندك هلا حجر، شوف عندك شوف اللهم بارك. هيا يا جماعة راه 400، 405 طلع، هيا ديروها 406، 407، واه اللي كاين معليش. ها راه شو هذا، جيب اعطيني. ايوا بداها من التالي. لا هادي هاد الموديل. اروح شو، اروح concentrez معايا مليح جماعه، متبقاش تراطو هاد الفيديو، راني عارف راني نقول، concentrez معايا مليح. هادي مسكينه، هادي غادي تبان في الفيديو عند يوسف اسطنبولي من بعد، ويلا بغاو معالم تاعهم ما نعرف، انا ما عنديش معلم، راني نقولها لكم من دروك. هادي يبيعوها 600، يبيعوها 500 وما يفوتوهاش في الفيديو باذن الله عند يوسف اسطنبولي. هادي باذن الله عند يوسف اسطنبولي، بسم الله ما شاء الله. راك تشوفي هاد la marque لوتشي هادي، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، ماشي 600,000 وماشي 500,000. ها هادي ماشي 450 وماشي 450. هادي وغادي كاين 410,000، 410,000، كيفها كيما لوتشي كيما جازنير. هادي مكوبيينها على جازلين تاع الحرة، هاد السلعة مكوبيينها على جازلين تاع الترك صاي. وهادي ميفوتوهاش في الفيديو صاي، انا بروحي ما لا 410,000 من الاخر. عرفت غير ما بغيتش شوقت شوية، شغل شفقت على هاد السلعة مسكين، ما بغيتش. هادي فيها الحزامه، هذا فيه الحزامه، دايرها شو ما فيه، هذا ما فيهش، هذا ما فيهش، فيه لا هذا ما فيهش. عرفت هذا ثاني مسكينه، هذه ثاني مسكينه. عندك شوش سوما الارض ماذا عندك شوش سوما الارض، تحفة. هذه السلعة هذه يبيعوها ارض. هذه السلعة راني عارف، راني نقول لك يبيعوها ارض، بسم الله ما شاء الله. حنا سلعه كاع اللي تنشرها، كاع اللي نشريها نحطها في فيديو، ما نشري هاد السلعة وندسها ندي فيها 100,000 ايوا ونخسر في les modèles. انا ما نتحيل مع الزبائن كرام، كي نقول لك عندي صدق والمصداقيه مع الزبائن كرام، كاين صدق والمصداقيه، بسم الله ما شاء الله. شوف parce que كاين les systèmes اللي هذا فيه واحد 30 موديل ولا شيلا ما يبينوش. هذا قديم لا عرفت. هذا عاود دخل منه، هذا راه دخل منه، كاين les modèles كملناه وزدنا جبنا منه ça y est madame، بسم الله ما شاء الله. عندك غدوه الجمعة نحلو مع الربعه باذن الله. مسكينه، مسكينه اسطنبولي شنو غادي يدير لها؟ مسكينه شنو غادي يصرى لها هاد البدعية السومه هادي. يا بينها ولدي، بينها ولدي، بينها. المسائل تاوعك ما يخلوكش دير هاد الفيديو، déjà راك معاهم في الكردش وراك في ال risque معاهم ساكن. عندك هذا دار 410,000، 410,000 ça y est، 410,000. وراني استحفظت على هاد السلعة شوية، السلعة ما بغيتش. عندك شوش، عندك ما شاء الله. عندك مدام واه سلعه ما شاء الله. وهذه راهي داخله les motifs تاعها طاشا كاين ولا غير البرد ينطلق. هاد les motifs تاع هاد la marque لوتشي، هذا غير ينطلق شوية البرد وغادي تدخل السلعة تاعها ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عندك 410,000، 410,000 صاي جماعة، 410,000، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. عندك la finition ما شاء الله. الشيله هذه ساكن ما يفوتوهاش فيديو parce que ما زين. هادو هما كاع راه باقي الاخر. هذا ثاني عاود دخلنا منه، لا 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 لا، واه الله غالب، اعطيني اعطيني، عرفت شو كان راني قاضي. عندك هذا اللي كان كامل، عاود دخلنا منه ما شاء الله، تمشينا ما شاء الله. عندك شو شو محل تاعنا راه في العقل، بلاصة باينه، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. محل تاعنا راه في عقل، ظهر تاع بومبيا ولا من rond-point تاع ميريديان، تجي داخل stop الدور على اليسرى تاعك. كيما راكم تشوفوا، كيما تشوفوا الاسعار، ما ندس عليك سلعه ونبين لك سلعه سومه رخيصه، نبين لك هاد السلعة وسلعه واحدة اخرى نبيعها لك غالية. انا سلعتي complet نحطها في الفيديو، كاين اللي نجمو نقول لهم الاسعار كيما هذه ما نجمش نقولها اسعار. هذا مولاها انسان طيب وحلو، بسم الله ما شاء الله، باش ما نغبنولاش في ال stock تاعه. وما شاء الله هذه دخلت وكملت معها حزامه تاعها، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. زيد عطيني هذا ثاني، دخل وكمل. هذا دخلناه وكمل وعاود زدنا منه ما شاء الله اللهم بارك. سلعه والسومه هذه سلعه تمشات ما شاء الله. حتى الانسان مول هذه السلعة كيكون فيها البركة، يكون فيها زعما الله يبارك. سلعه تمشات ما شاء الله، هذه السلعة تاع مولاها تمشات ما شاء الله. عندك هذه الله غالب نعتذر ما نقدش نقول السعر تاعها، الله غالب نعتذر ما نقدش نقول السعر نتاعها، parce que رانا خادمينها بسعر ما شاء الله باش ما نضروش خونا ولا نضرو بعد احبابنا وخوتنا وخواتاتنا. عندك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قاعد كيما راك، راه كاين les modèles، كاين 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 les modèles زاوها. هذا كاين، هذا نجيب من هذا، نجيب من هذا. راني هنا، راني هنا، يا راني هنا. عندك عندك عندك. المهم les modèles غير top. madame تاع النمر، تاع النمر هادي 420 420 mille. اسطنبولي غادي يديرها باذن الله عز وجل وبتوفيق تاع الله. شوف عطيني هذا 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 باذن الله. هذا تاع النمر كيما راكي تشوفي فيه ما شاء الله. مدام عندك شوف عندك مدام، عندك شوف مليحة، شوف مليح، اسمع مليح، حرزي عندك، حرزي عندك. انا نقول لك هاي، اسمع اسمع اسمعني اسمعني، ابيك تشوف فيها على بالي. عندك شوف مليح، حرزي عندك. راني قلت لك بسم الله ما شاء الله. انا خاطيني هذا تاع المد من الاخر من التالي 330 mille. قرأت شو 300 330 mille. خاطيني عندك على بالي راك تفرج en direct، على بالي عندك. شوف هذه مليح ثاني، راك تشوفها حرص طير بيك. عندك ما شاء الله بسم الله ما شاء الله، فيها كاع les couleurs، فيها كاع les tailles. 330 mille، 330 الف. ومازال خيره تاع هاد السلعة هادي، كاينه خير ان شاء الله، كاينه كاينه كاين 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 330 mille، 330 الف. بسم الله ما شاء الله. هاد الايامات ونلها غاية ان شاء الله، غير انا شوية مع لاهين شوية. عندك 330 mille. هذه السلعة اللي ما تبانش في الفيديو، اسطنبولي يجيبها يحطها في الفيديو، حبه من حبه وكاريها من كاريها، بين قوسين لحبابنا خوتنا اللي نخدموا معاهم، هذوك ماشي مشكلة. عندك 330 mille. عندك بسم الله ما شاء الله. عندك علاه خي علاه. عندك شوف عندك ماضا فيها les couleurs تاعها top، فيها les couleurs تاعها شابين ما شاء الله. 330 mille هادو. وهذا هذا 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 سمته، هذا ما بقاش نقول سمته، الله غالب. هذا سمه تاع خونا حبيبنا. هذا تاع سلعه خونا وحبيبنا. هذا كي تجي تسمعي السعر تاعه باسعار بثمن ما شاء الله. هذا غادي تلقى نعتذر من هذا، عطيني هذاك ثاني couleur هذاك واه، نعتذر منكم. هذا ما قدش lancer السعر تاعه، بسم الله ما شاء الله. مالك هذا اللي كيفه مالك راك مطروش بالجوع هكذا يا خوتي. عندك شوف تشبه لها عندك هذه تشبه لها كيف. انا عندي la phobie في les couleurs، عرفت باللي غلط في les couleurs. هذه كيفها عندك واه، هو عنده مشكل في les couleurs. عندك ما شاء الله. هذا ما قدش نقول السعر تاعه، هذه سلعه ما شاء الله كيما شفتوا. المهم غادي بشوية بشوية غادي غير نلها bien، غادي نجيب لكم سلعه اللي ما راهمش يبينوه في الفيديو. اسطنبول ان شاء الله غادي يوصل لكم الفيديو والاسعار تاعهم ان شاء الله باذن الله. بسم الله ما شاء الله. عندك الاسعار les modèles les prix. هذا والله لا يبيعوه 450، اسطنبول يدير لكم 330، هذا 330، هذا يبيعوه 550، ما يبينوش في الفيديو. ديسته 410,000. ارواح تشوف هذا راك تشوف فيه بسم الله ما شاء الله. هذا يبيعوه 600، 500، 550، هذا 410,000. صاي عقله مليحة. هذا 145,000 ماشي 170. et voilà هذه هي يا جماعة، راكم تشوفوا. انت زبون، انت اللي راك تشوف، انت اللي تعرف، انت اللي تخيط. بسم الله ما شاء الله les modèles ما شاء الله. المهم et voilà هذه هي. غدوه الجمعة مرحبا بكم صحاب جملة، مرحبا بالجميع. غدوه ان شاء الله ثاني كاين فيديو، غدوه فيديو، غدوه فيديو. بسم الله ما شاء الله. ربي يحفظكم ان شاء الله. حاجة دينا دعوه الخير، وربي يحفظكم ان شاء الله. سلام.